يعني ايه الاضرار قد ايه واللي وصل دلوقتي ايه؟ طيب بص يا استاذ الفاضل، المعاينه الابتدائيه يعني اعطتني انا كراجل، انا بصيت على العماره من الخارج وبعض زملائي المهندسين بره دخلوا على العماره من الداخل، لم نجد فيها اي اثار اضرار خطيره. اكبر حاجه بسيطه نقدر نقولها للناس ببساطه ان الازاز والشبابيك بتاع الازاز اللي في الشبابيك بتاع الواجهات لم يتاثر، والازاز ده معروف عالميا انه دي ماده هشه، اي حركه فيها واي خطا بتتكسر. الحمد لله هذا لم يحدث حتى هذه اللحظه. بالنسبه للرصد للعمود بيتم رصد العمود، واخر الاخبار ان الرصد توقف، يعني الهبوط اللي في العمود توقف، وهذا يعطي اطمئنان. وبعدين في لجنه مكونه من 5 من اساتذه جامعه الشمس بناء على تكليف السيد المهندس رئيس مجلس الوزراء، واللجنه دي من كبار علماء مصر، ومن جامعه الشمس هي تعتبر الرائده في يعني علوم الانفاق في مصر. فدلوقتي هم الحل العاجل دايما احنا اي مشكله لازم ندور على حل عاجل عشان ايه نوقف التدهور. فاول حل عاجل عملوا صلبه تحت الباكيه الاولانيه بتاعه العماره من ناحيه مدخل الجراج، من عنده مدخل الجراج. ادي اول حاجه. ثانيا الخطوه الثانيه هيحقنوا التربه تحت هذه الشده. ثالثا الشده نفسها هيوصلوها لغايه تشحط مع السقف، بلغه العربيه يعني ايه؟ تبقى ملامسه تلامس كامل مع السقف، بحيث ان هي تاخد الحمل عن العمود اللي هو حصل فيه. تمام؟ شكرا.